السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مزيان؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير في تمام الصحه والعافيه. اليوم البنات بغيت نشارك معكم واحد الوصفه زوينه البنات. بحال هكا لهذا الفصل ديال الشتاء على الابواب، بالنسبه للوليدات اللي كيمرضوا هكا، وعلاش حتى للكبار اللي كيضربوا من البرد وكتجي نديروا الكحه صعيبه. بغيت نشارك معكم البنات واحد الوصفه انا اللي كنديرها لوليداتي والدار هكا كاملين كنتناولوها الصراحه، اللي لقيتها الحمد لله هنتني بزاف ديال المشاكل في البرد من الكحه ديال الدراري وكل داك البرد ديما ضربنا، كان ديما ضربنا البرد بزاف الصراحه. وسمعت هاد الوصفه وجربتها الصراحه لمده ديال 3 سنوات وانا كنديرها، وصدقت زوينه الصراحه، كتهنيك بزاف البنات في الفصل ديال الشتاء. مكثرت الدوايات ومكثرت سير واجي للطبيب الصراحه. انا نفعتني، لا انا لوليداتي نفعتني بزاف. هي ديال هاد الوصفه، هي ديال الشريحه والثومه وزيت الزيتون البنات. ما نكذبش عليكم، راه وصفه رائعه رائعه بزاف، غير جربوها البنات راه غادي تعجبكم وسهله وما فيها حتى شي حاجه اللي هي صعيبه. بالنسبه لبنات للشريحه راه كتباع، الثومه موجوده، زيت الزيتون راه كنظن حتى شي دار ما كتخديها زيت الزيتون، الحمد لله موجوده في البيوت المغربيه كامله. وصفه ما كتاخذش منك حتى 15 دقيقه ما كاملاش وكتوجد، وتحطيها في الدار تعطيها لوليداتك. راه زوينه، راه الثومه اونتي بيوتيك البنات، هكا راه اونتي بيو طبيعي وكنعرفوا المنافع ديالها، راه نتناولوها يوميا، راه ما نخطيوهاش من الدار ونتناولوها يوميا، نديروها في جميع الوجبات ديالنا. الشريحه الحمد لله راه غنيه عن التعريف، راه حتى هي زوينه بزاف. الفوائد اللي فيها راه زعما الصراحه واحد الفوائد اللي فيها راه كثيره. زيت الزيتون كذلك، ما كايناش شي حاجه هنا اللي غتقولها البنات غضركم ولا تشكوا فيها، الحمد لله كلشي طبيعي. دابا ندوزو بسم الله على بركه الله البنات. غادي ناخذ واحد البريمه هكا اللي غادي ندير فيها الماء، وغنشد البنات هاد التويمه هادي، غنشد هاد الثومه هادي وهاد الشريحه. بالنسبه للشريحه البنات غنحيد هاد البرمه بلاتي، بالنسبه للشريحه غنحيد ليها هاد الرويس هذا، وغادي نقسم كل شريحه هكا، غير نحليها الفم ديالها. ما غنديرش انا بحال دابا هكا الوليدات ما يبغيوش الثومه بزاف، ندير غير طريف، راه غير طريف البنات كافي. ندير هكا طريف ديال الثومه في وسط ديال الشريحه ونسد عليها ونديرها بحال هكا في الكسكاس. بطبيعه الحال راه الماء لتحت في البرمه لتحت، نفس الطريقه بحال ما هكا. نحلو نشوفوا الشريحه ديالنا واش فيها شي حاجه، ونديروا طريف ديال الثومه هكا ونسدو عليه ونديروا في الكسكاس ديالنا. نحيدوا هاد الطريبيش. انا غتشوفوا البنات هاد الشريحه عندي فيها هذه ديال الزعتر، كندير ليها الزعتر صافي، وغندير هكا. انا هاد الشريحه من بعد ما غسلتها ونشفتها دابا ان شاء الله نشاركها معكم الطريقه ديال التحضير ديالها بحال ما هكا. ندير طريف ديال الثومه، واللي قادر يدير حتى بويب فريع ديال الثومه راه يديرو. صافي البنات غنبقى هكا حتى نسالي الشريحه ديالي كامله، كل مقياس ما نتوما اللي بغيتو. كل شريحه غندير ليها البنات طريف ديال الثومه ولا فريع صغير الا كان هكا، نعمر ونسد عليها مزيان ونحطها هنا، ومن غنسالي هادشي كامل ونتلاقاو من بعد. صافي البنات هنا دابا درت ديك الثومه وسط كل حبه ديال الشريحه، درت فيها طريف ديال الثومه ولا ديروا فريع المهم الثومه واللي بغيتو. دابا غندوز نديرها تبخر واحد 10 دقائق هكاك، غير شويه، غير كيف طلع فيها باش ملي نجيو ناكلوها تجينا رطبه في الماكله، وحتى ديك الثومه غترطب. كاين اللي كيديرها هكا خضره، راه حتى الدراري ما يبغوش ياكلوها هكا، كتبقى مجهده ديك الثومه، والثومه كتولي بحايله كتبقى خضره من الداخل. هكا من الاحسن غير واحد 10 دقائق 15 دقيقه، غير كيف طلع معاها الغليه واحد 2 مرات ولا 3 صافي غنطفيو ليها ونتلاقاو من بعد. دابا البنات من بعد ما بخرت الشريحه ديالي هكا، درتها في هذا البابي هكا، درتو باش اذا كانت ضروري ملي كتبخر الحاجه كتلصق شويه ديال الماء هكا غير باش تنشف. زيت الزيتون هي عندي واحد القريعه هكا اللي تكون نقيه معقمه، غنديروا فيها هاد الشريحه هذه
بحال ما هكا. انا اصلا راه عندي قريعه اللي درت كنخليوها حتى كتبرد البنات هاد الشريحه. راه عندي قريعه اللي مصايبه. انا بغيت نشارك معاكم الطريقه ونفيدكم، وعلاش لا حنا الحمد لله عائله وحده، وعلاش لي ما نتقاسموش الافكار وشي حاجه اللي نفعاتنا ما نتقاسموهاش ونستافدوا. صافي البنات كنكب عليها هاد الزيت هكا. صافي البنات وكنخليها ونغطيها مزيان، نسد عليها مزيان ونخليها. ومن الليل بحال هكا تاخدي ديك الشريحه تاكليها ملي تبغي، حتى ملي تدخلي تنعسي ما تشربي وراها لا ماء، ما تاكلي حتى شي حاجه وراها، وما تشربيش الماء، بالاخص الماء. تاخد تهزي حبات ديال الشريحه بحال ما هكا وتاكليها، وتزيدي شويه ديال داك الزيت، شربي شويه ديال داك الزيت. راه داك الزيت ما غنضيعوهاش البنات، حتى هي راها مفيده بزاف حيت غتطلق فيها داك الشريحه وداك الثومه. من الليل شريحه وشويه ديال الزيت تدخلي للفراش تبغي تنعسي، من الاحسن ما تشربيش عليها الماء باش هاد الشريحه وهاد الثومه والزيت دير المفعول ديالها. راه البنات كما قلت لكم هاد الوصفه راه زوينه بزاف وغتنفعكم مع وليداتكم. بالنسبه للوليدات اللي كيضربهم هكا البرد بزاف وديما مرض وديما كيكحوا، راه شتي الكحاره ما عندهاش بعض الاحيان والله ما كتعالج البنات بالدواء. السيروات راه ما كيقدو فيها حتى شي حاجه. راه هاد الطريقه هادي راه زوينه، انا راه مجرباها. نتمنى البنات تجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير، وغادي تجربوها وغادي تعجبكم، غادي ترحموا لي الوالدين عليها. راه اللي عطيت لي هاد الوصفه راه كلشي كيشكرني عليها، راه زوينه بزاف. غير جربوها وردوا عليا الخبر كما قلت لكم. وبسلامه عليكم والى فيديو لاحق ان شاء الله.